السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الخوت في فيديو جديد ومع عطر جديد. ولكن الخوت قبل ما نبداو في الفيديو، قبل ما نبداو اي كلمة، اول حاجة خصكم ديروها هي تابوناو في القناة، تشتركوا في القناة باش ديما ان شاء الله يوصلكم الجديد ولا حصري، وما تنساوش تفعلوا زر الجرس باش اي فيديو حطيناه. راه الدراري بزاف كيتشكاو كيقولوا لي يا عبد الرزاق راه ما كيطلعوا لناش les vidéos ديالك. الخوت بغيتكم ملي ديروا abonner تفعلوا زر الجرس باش ديما ان شاء الله يبقى يوصلكم الجديد والحصري ان شاء الله باذن الله. ولكن ما تنساوش ديروا واحد like الخوت، ما غادي تعطونا حتى شي حاجة غير like، شجعونا باش دائما نجيبوا كل العطور الرائعة والراقيه والناضيه باذن الله ان شاء الله. و واحد تعليق تحفيزي الخوت باش ديما كنتشجعوا وديما كنحاولوا نبحثوا ونجيبوا لكم الحاجة الواعره والناضيه. المهم اليوم بلا ما نكثروا الهضرة، واحد العطر اللي ناضي راه ما شاء الله، واحد البارفان اللي هربان بزاف الخوت، وفيه واحد الثبات وواحد الفواحه اللي خطير بزاف الخوت. المهم بعدا كيوصلوني بزاف ديال الاسئلة، اخويا عبد الرزاق بغينا عطر Bois Nuit Bois Nuit Bois Nuit Bois Nuit. خوت ما تشجعتش نجيبو، علاش؟ لان المهم وصلتني يعني الهضرة عليه بزاف، بعض الناس اللي تشراوه ال clients ديالي وتشكاو منه، يعني لقاوه ماشي شي عطر اللي ناضي في المحتوى، ماشي شي عطر اللي في المستوى، زايد راكم عارفين الثمن ديالو. المهم الخوت راه كنبغي نقول لكم راه غادي نجيب لكم واحد العطر اللي واعر بزاف على Bois Nuit، غير تسناو ان شاء الله وحده الخوت، راه كاين الجديد ان شاء الله، وكاين داكشي اللي كيروج على Bois Nuit، كاينه شي حاجة اللي هربانه على Bois Nuit ونفس المهم بواحد la qualité طالعه بزاف الخوت. غير تسناو ما تمشيو بعيد، غير بقاو تبعين القناة. كما قلت لك هو واحد l'abonné، تابوناو الخوت، راه مازال ان شاء الله بزاف ديال les parfums. المهم كما كتعرفوا القناة ديالنا معروفة بالمصداقيه، وراكم عارفين الذوق ديالي كيف داير، ودائما الاختيارات ديالي العطور اللي كتكون ناضيه راه هي اللي كنجيب لكم. كنجربوا بزاف ديال العطور الخوت كنلقاوها ما مزياناش. المهم راه طولنا في الهضرة، بلاتي الخوت غادي ندخلوا الموضوع direct. الموضوع ديالنا هو على هذا العطر ديال Cocktail Intense، البديل le dupe الخطير ديال Angel Share الخوت. ما عرفتش علاش مازال ما خداش حقه ومازال ما كيهضر عليه حتى شي واحد. يعني في العكس اللي خامراد شي حاجة اللي بزاف اللي الناس اللي كتستعمل هاد خمره، الدراري كيسولوني على خمره بزاف. اخوت خمره راه عطر نسائي، ما بينه وما بين ال Angel Share غير الخير والاحسان، وبالخصوص الناس اللي كتسمع به وكتشريه وما مجرباش. خوت كنقول لكم غير حبسوا، راه بعيد على ال Angel Share وغير كيروجوا له، وبالخصوص les batchs الجداد راه لا علاقة، وراه غير عطر نسائي باش نكونوا واضحين. راه يعني واخا تيستيتو من تما بغيتش ندير عليه فيديو، غادي نضيع عليه الوقت وصافي، يعني ما غاديش يستحق. علاش؟ لان عطر نسائي بالخصوص، وانا العطور النسائية ما كنديرش عليها les vidéos الخوت. Cocktail Intense المعلم تبعوا معنا الخوت. المهم اللهم بارك، راكو عارفين الخوت الاختيارات ديالنا ديما العطور الناضيه، ديما شي حاجة واعرة هي اللي كنهضروا عليها. اللهم بارك، بسم الله. خوت عرفتي والله الا تحفة هذا العطر هذا، بلا مخدوم بواحد la qualité اللي هربان صراحة. اش من خامره ولا اش من لطافة الخوت، خليونا كان غير Cocktail Intense. والله الا ما شاء الله عطر اللي ناضي تبارك الله. عرفتي على عطر كيف داير، المكونات ديالو مخدومة بواحد الطريقة اللي واعرة بحال ال Angel Share الخوت. يعني عطر عبارة عن كونياك، مكونات ديالو البلوط، القرفه خوت، يعني داكشي تبارك الله والله الا ما شاء الله. وزيد عليها شوية د الاخشاب، المهم شوية د الكوكتيل داكشي والفانيلا، سبحان الله العظيم داكشي خادمينو في شكل والله الخوت الا. هاد البارفان اللي ولا عزيز عليا بزاف. علاش؟ لان ديك الخدمة ديالو، هاد الشركة ديال Fragrance World اللي غادي من هنا للقدام اخوت، راه ما كان غير les parfums ديال Fragrance World. من هنا للقدام غادي تشوفوا هي la qualité الهربانه بزاف. وبالخصوص راه الناس اللي تقداو من عندي La Ono راه غادي يقول لكم داك الشيء في les commentaires كيف جاو داك العطر ديال La Ono. ما كان غير Cocktail Intense. عرفتي اخوت، عرفتي ديرها مع هاد البرد، هاد العطر هذا راه ناضي صاحبي، خطير في الجذب ديال، وبالخصوص في هاد الاجواء البارده هادي. عرفتي، عارف غادي تكون عندكم الاجواء دابا ما كان غير سميقلي، ولكن الخوت هذا هو اللي غادي يوقف معاك في اي وقيته، في اي لحظه. ما شاء الله خوت، والله الا داكشي يا سلام، داكشي فيه ناضي كناضي. شوف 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 القرعة كيف مخدومه، راه بحال ال design ديالها، ال design ديالها راه حاكم عليها وديك الهضرة كامله. وبالخصوص الخوت الثبات والفواح، قنبلة في الثبات والفواح اصاحبي. والله ما عرفت انا كيفاش ما هاد البارفان هذا مازال ما خداش، مازال ما كي الناس راه ما واخدينوش، مازال الناس ما كتهضرش عليه. علاش؟ لان خمره هو اللي بعض التجار الله يهديهم روجوا له بشي طريقه اللي بزاف داكشي بزاف. الخوت انا راكم عارفيني كنجيب لكم غير العطور اللي تستحق نهضروا عليها وتستحق نضربوا عليها تماره باش نديروا عليها فيديو. المهم الخوت راه مازالين بزاف ديال العطور بحال هكا ان شاء الله. المهم الخوت راه غادي نبقاو نخدموا ان شاء الله غير على Cocktail Intense. خمره ما يبقى يسولني عليها حتى شي واحد، راه ما كايناش عندي، rupture، discontinuée، ما غاديش نعاود نجيبها. علاش؟ لان حشومه، هاد العطر محكور، هذا ما كيهضر عليه حد. انا كنقول لكم خذوه، خذوه بعينيكم غمضي. بغيت شي عطر اللي حلو، اللي sweet ورجولي، رجولي 100%، ها Cocktail Intense اخويا غادي يناسبك. هاد التحفة هادي راه تحفة الخوت هادي، والثمن ديالها راه جد جد مناسب في مستطاع الجميع الخوت. وبغيتكم الخوت تشاركوا هذا الفيديو مع العشران ديالكم، الناس المحبة العطور، بارطاجيو هذا الفيديو مع الناس العزاز عليكم واللي باغي شي عطر ناضي. راكم عارفين الخوت المصداقية ديال القناة ديالنا. كنتحدثوا على يعني العشق العطر قبل التجارة ديالو الخوت. ما الهم ديالي ماشي هو بيع عطر، ولكن الهم ديالي هو انني نجيب لك واحد العطر اخي الكريم في المستوى. والخوت اي عطر بغيتونا نهضروا عليه مرحبا، ولكن الا عجبني، الا لقيته مناسب غادي نجرب. عاد اي بارفان كان في عقلك وما قديتش تمشي تشريه ولا شي حاجه، ولا في المدينة ديالك يعني ما متوفرلكش الامكانيات باش تجربوا، شوف اخويا ديروا في commentaire، غادي نحط لك فيديو عليه ونقول لك شنو كاين الخوت. المهم الخوت دير هذاك الشيء، والله الا غادي تبقى غادي الصباح وانت كتشم في هاد الريحه، والله داك الشيء يا سا عرفتي، والله دوز حدا شي واحد راه impossible ما يسولكش على البارفان اللي راك راه. راه والله الا ناضي ناضي، والله الا كنت كنهضر عليه و كاملة الهضرة اللي غادي نقولها عليه ما غاديش نسالي من الهضرة الا بقيت كنهضر في هذا الفيديو. والثبات ديالو راه يومين غادي يبقى لك في الحوايج اخويا، وربعه د السوايع غادي يبقى، اي بلاصة مشيت لها غادي يخلي الاثر ديالو هاد ال Cocktail Intense هذا. المهم ومخدوم، la qualité، الجودة ديال العطر غزا داكشي تبارك الله، يعني ناضي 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 الخوت بمعنى بكل ما تحمل الكلمة من معنى. مازالين عندنا بزاف ديال العطور، مازال الجوده. شو اخوت، من هنا للقدام غادي نبقى نخدموا غير على la qualité. اللي بغى هذا البارفان راه متوفرة الخوت، كمية قليله بطبيعة الحال، توصل لجميع المدن. الرقم الهاتف ديالنا الخوت، اتصل، appel، واتساب، مرحبا اخويا. مهم رقم الهاتف 0668 64 36 34. مرحبا الخوت، اللي بغى هذا العطر كنرسلوه لجميع المدن حتى كتوصلك الامانة ديالك عاد كتخلص اخويا. حنا مع من اجل نشر ثقافة عطريه وعطور رائعه. خليو عليكم الخوت دوك les parfums ديال اللي فيهم l'alcool ولا العبار. شوف هادو غادي ينسيوك بزاف، هادو غادي تشري عطر. بحال اللي شريتي 10 ديال les parfums. هذا هو المهم الخوت، la qualité، الجوده، الجوده، الجوده مهمه. مهم الخوت تابوناو في القناه، مازالين عطور جداد. ديروا واحد التعليق تحفيزي وديروا واحد like، وشكرا لكم على المشاهده، ومازال فيديوهات اخرين ان شاء الله. يلا مع السلامة الخوت.